السلام عليكم ورحمة الله. اليوم نتكلم عن الشعر، تساقط الشعر عند بعض النساء. الشعر اللي هو مقياس الجمال عند النساء بعض الأحيان بيؤدي للتساقط، طبعا بعد حالات الولادة أو الاضطرابات الهرمونية اللي بتصير عند النساء لمدة أسبوعين، فمن الطبيعي يزيد تساقط الشعر. مثلا ممكن المرأة تشوف يعني تنشط بالحمام أو كذا تزيد من 100 ل 200 شعر، هالشيء طبيعي لمدة أسبوع لأسبوعين، لكن إذا زاد عن هالشيء بصير شيء خطر. ودائما احنا بأي شيء معالجتنا بنعتمد على تصليح الجسم من الداخل للخارج، لذلك أي اضطراب الجسم عبارة عن كينونة بشرية كاملة. لذلك اللي بتعاني من تساقط الشعر لازم فورا تعمل فحوصات وتشوف شو النقص. طبعا نقص الفيتامينات يؤدي الى تساقط الشعر، لذلك لازم نركز على الفيتامينات كامله. طبعا فيتامين دي 3 اللي لازم ما نقطعه، نقص فيتامين دي 3 وللاسف الا 70% من الناس بيعانوا منه يؤدي الى تساقط الشعر. لذلك انا بنصح فيتامين دي 3. والخطا الشائع لمعظم الناس انه بياخذوا مثلا فيتامين دي 3 كل شهر جرعه واحده كبيره، هالكلام طبعا خطا. انا انصح يوميا ناخذ 4000 ل 5000 وحده يوميا بشكل دائم اللي بيعانوا نقص فيتامين دي 3. فيتامين دي 3 لحتى نرجع انه للتوازن الطبيعي بنحتاج حوالي 3 شهور. لا تتوقع اذا اخذت انت فيتامين 3 لمده 10 ايام او 15 يوم او اخذت كل شهر حبه، فانت فعليا ما راح فورا يرجع ينتظم فيتامين دي 3 بسبب حياتنا وبسبب بعدنا عن الشمس والتعرض. لذلك لازم ناخذ فيتامين دي 3 ولمده طويله جدا. كلام مش سام طبعا، وفيتامين دي 3 فقط اشرب مي وما بياثر ولا له اي تاثيرات. انا بالنسبه لي صار لي حوالي سنه ونص يوميا اخذ 5000 وحده واحيانا بوصل 10000 وحده يوميا من فيتامين دي 3. بالعكس بصلح كل الجسم، يقضي على الالتهابات. وحتى احنا حاليا نتكلم عن تساقط الشعر، لذلك فيتامين دي 3 دخلوه بنظامكم الغذائي فورا، ابداوا بفيتامين دي 3. لكن لابد اذكر هون انه فيتامين دي 3 من الفيتامينات الذوابه بالدهون، ومشان نستفيد منه لازم يكون معه دهون صحيه، زيوت، زيت الزيتون، زيت جوز الهند، اي شيء. لذلك اذا بتاخذ فيتامين دي 3 بدون اي زيوت بدون اي دهون صحيه موجوده فيه، فانت بتفقد 40% من القيمه اللي بتستفيد منها من فيتامين دي 3. لذلك انا بنصح دائما، انا بالنسبه لي لما بدي اخذ فيتامين 3 دي 3 احيانا بشرب قليل من زيت جوز الهند او قليل من زيت الزيتون. وفي بعض المكملات راح احط لكم رابط في صندوق الوصف اللي تحوي فيتامين دي 3 مع زيت جوز الهند بخلطه واحده، فانت بتشرب الحبه كامل. طبعا هون هالشيء لازم ناخذ ايضا كي 2، لازم مع الفيتامين دي 3 لازم ناخذ لازم ناخذ كي 2. كي 2 هو اللي بيؤدي لامتصاصه، اذا ما يعني لا يمتص كي 2 ولا يدخل العظام بدون فيتامين دي 3. اذا فيتامين دي 3 مهم جدا، هو الاساس واللي حبيت ابدا فيه لانه مهم جدا، واللي هو بالاساس بيصلح كل الجسم واحدها تساقط الشعر. بالاضافه الى اوميجا 3. اوميجا 3 اللي بناخذه من زيت السمك، هذا جدا مهم جدا مشان يؤدي الى تصليح بشرتنا وتصليح الشعر وعدم تساقط الشعر. المعادن، المعادن يا جماعه، الحديد والسيلينيوم. الحديد والسيلينيوم معظم الناس اللي بادوا لتساقط الشعر في عندهم نقص حديد وسيلينيوم. طبعا ابدا اول شغله لازم تعمل تروح تعمل تحاليل كامله وتشوف شو الفيتامينات والمعادن الناقصه عندك. فاللي بيعاني من الحديد والسيلينيوم لازم ياخذهم ويكثر، لانه هالشيء بيؤدي الى عدم تساقط الشعر ورجع الشعر الى الوضع الطبيعي. طبعا لازم كمان نذكر الحياه الصحيحه. الحياه الصحيه دائما هي اللي بتعتمد على الابتعاد عن السموم، بعده عن السكريات، بعده عن الزيوت المهدرجه. الزيوت المهدرجه اللي فيها الكانولا وبذور القطن اللي فيها اوميجا 6. اوميجا 6 اللي هو دمار للجسم، بيؤدي لالتهابات بالجسم، وبيؤدي لما تلتهب الجسم بيؤدي الى نقص المناعه، وبيؤدي للجسم كله بصير عنده ما عنده يعني قابليه انه يصلح نفسه، وبتبلش الامراض تساوي، لانه هذا عباره عن التهاب الصامت اللي ذكرته بالحلقه اللي قبل هاي، ارجعوا لها. التهاب الصامت هذا لما يصير ويطول بجسمنا ويظل فتره طويله بيؤدي الى تلف كل اعضاء الجسم وكل خلايا الجسم، واحدها الخلايا الحامله للشعر او احدها البصيلات الشعر، وبيؤدي الى تساقط الشعر. لذلك بعدوا عن السموم اللي هي الزيوت المهدرجه والسكر، وبلشوا صلحوا بنفسكم بانكم يعني تعرضوا لاشعه الشمس قدر الامكان لو 5 دقائق، نمارس الحياه الصحيحه. يا جماعه بعدوا عن الشيء اللي بيرفع هرمون الكورتيزول. هرمون الكورتيزول اللي هو عباره عن قله النوم، اياك تضلك سهران للساعه 2 و3، وبعدين طبعا هالشيء بيؤدي الى البشره والى تساقط الشعر ويؤدي الى مشاكل كثير جدا. نحن يا جماعه خلقنا لننام بالليل، لازم الساعه 10 11 اقصى حد تنام، ولازم تنام من 7 ل 8 ساعات يوميا. بتعرف انت بعد ما تناموا بعد الساعه 12 بتقل الفائده حوالي النصف من النوم. كل شيء نوم قبل الساعة 12 قبل منتصف الليل في فائدة بتكون ضعف، دورة النوم اللي هي 90 دقيقة بنستفيد منها أكثر. لذلك حاولوا تناموا قبل الساعة 12، حاولوا تناموا الساعة 10 11 وتستفيدوا من النوم وتناموا 7 ل 8 ساعات. حاولوا تصحوا باكرا، يعني ما ننام للساعة 10 11. طبعا هذا كله بيؤدي إلى شحوب بالبشرة وبيؤدي إلى تساقط الشعر. طبعا لازم نذكر هون إنه بعض الحالات اللي لابد نذكرها اللي هي مثلا أحيانا
اللي معه مشكله بالغده الدرقيه، فهذا لازم ياخذ عباره عن نفس الشيء مكملات اليود والسيلينيوم والحديد بعد ما يستشير الطبيب، لانها لازم نعالج الغده الدرقيه. بعض الحالات اللي نقص المناعه لازم كمان ياخذ اشياء اللي بتقوي المناعه. بعض البروتينات اللي لازم ناخذها اللي دائما نذكرها، اللي في عندهم مشكله بامتصاص البروتين لازم ياخذوا كمكمل غذائي بروتينات موجوده. البروتينات موجوده بالعدس، بالفول، موجوده بالبيض، موجوده باللحوم، موجوده بالسمك. هاي مع الدهون خذوها، بتستفيدوا من شغلتين، من البروتينات ومن الدهون. اذا البروتينات، الفيتامينات، المعادن، هالاشياء هي كلها نعيش الحياه الصحيحه. فالحاله هاي بنصلح الجسم من الداخل للخارج. الخلاصه يا جماعه، اي شيء لازم تبلش تصلح الجسم من الداخل للخارج. لو مهما حطيتي على شعرك عباره عن اشياء ومثبتات وكذا ممكن تفيد، ولكن الاشياء مؤقته، لازم نصلح الداخل. اذا كان في عندكم شجره معينه وهالشجره اوراقها صفراء، فانا لو جيت يعني حطيت اي شيء، جملت الورقه او بخيتها او شيء، فراح الورقه ممكن تصير لونها اخضر لمده اسبوع، ولكن بعدها ترجع صفراء، لانها بالاساس الجذر في مشكله. لذلك انا باجي بعالج الجذر، بعالج الجذر تبع الشجره. لما اعالجه تماما لحالها الشجره بتصلح كل اوراقها وبصير اوراق خضراء. لذلك عالج الجسم بشكل كامل، عالج الجسم بشكل كامل. امنع عنه السموم، امنع عنه اي شيء ممكن يسمم، امنع عنه العادات الصحيه السيئه والعادات النوم السيئه، وحاولوا تمارسوا الحياه الصحيه، حاولوا تمارسوا رياضه، حاولوا تمارسوا تطلعوا على اشعه الشمس، حاولوا تصحوا بكير، حاولوا تبعدوا عن يعني تناموا تحاولوا تناموا بالليل وتبعدوا عن النوم بالنهار. هالاشياء كلها عباره عن كل متكامل بنصلح كل اجزاء الجسم، واهمها الشعر والبشره. واكيد بهالشيء هذا يعني بنكون صلح الجسم. دائما نحن نعتمد بكلامنا مثل ما لاحظتوا انه نصلح الجسم من الداخل للخارج. وشكرا للمشاهده والسلام عليكم.